Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي نشوفوا la lecture القراءة اللي عندنا في la page 19. Le Maroc et ses villes impériales. يعني le titre ديال هذا التكست اللي عندنا هو Le Maroc et ses villes impériales. المغرب ومدنه الإمبراطورية. Le Maroc est un pays d'Afrique du Nord. يعني المغرب هو واحد البلد ديال إفريقيا واحد البلد ديال شمال إفريقيا. D'accord, يتواجد في شمال إفريقيا. Il compte 4 villes impériales. يعني يشتمل على ولا به ولا 4 مدن impériales. يعني فيه 4 ديال المدن إمبراطورية. Chacune كل وحدة فيهم a été la capitale du pays à une période de l'histoire. كل وحدة من هاد المدن هادو بربعة فواحد الوقيته فواحد لا بيريود ليستوار كل مره كانت كتكون وحده هي العاصمه ديال لو بيي اللي هو لو ماروك. وهاد لي 4 فيل امبيريال هما سو سون فاس مكناس مراكش غابه 1 2 3 4 فيل امبيريال وكل وحده فيهم كانت فواحد لا بيريود معينه كتكون هي العاصمه ديال المغرب. نشوفوا هنايا كنشوفوا واحد هادي سي اون كارت لا كارت دو ماروك يعني خريطه المغرب. هذه هي الخريطه ديال المغرب. كنشوفوا هنا غابه فاس مكناس اي مراكش يعني هاد لي 4 فيل امبيريال يعني في لا كارت في الخريطه. لا بروميير فيل هي مراكش. مراكش est aussi appelée la ville ocre. مراكش يعني تسمى ايضا la ville ocre. هي المدينة الحمراء. Elle est formée de deux zones يعني مكونة من جوج ديال المناطق. D'une part la Médina يعني من جهة كنلقاو لا مدينة هي لونسيان مدينة المدينة القديمة avec la mosquée كنوجدو فيها لا موسكي كتبية et la place جامع الفنا وساحة جامع الفنا. et d'autre part ومن جهة أخرى la ville nouvelle كنلقاو المدينة الحديثة جديدة avec des centres commerciaux يعني اللي فيها مراكز تجارية et de nombreux hôtels وفنادق يعني عديدة. داكوغ يعني مراكش مقسمة لجوج ديال الجهات. الجهة كنلقاو فيها لا مدينة المدينة القديمة اللي كتلقاي فيها لا موسكي كتبية لا بلاص جامع الفنا ومن جهة أخرى كنلقاو المدينة جديدة اللي فيها مراكز تجارية والفنادق وكل ما يتعلق يعني بالسياحة. داكوغ نشوفو دابا لا دوزيام فيل هي فاس. فاس اي لو سونتر كولتورال دو ماروك هو المركز كولتورال هو المركز الثقافي ديال المغرب avec ses مدرسة et sa mosquée université لا كرويين. يعني تعتبر المركز الثقافي ديال المغرب. مدينة فاس معروفة بأنها المدينة العاصمة الروحية والثقافية للمغرب. وشنو اللي خلاها تاخذ هاد اللقب هذا هو سي مدرسة يعني المدارس اللي فيها المدارس العتيقة اللي كتقري الفقه يعني كل ما يتعلق بالشريعة اي سا موسكي يونيفرسيتي المسجد او ميم طون مسجد وفيه جامعة كيقراو فيه الطلاب اللي هي جامعة القرويين. elle est aussi connue وهي معروفة أيضا pour être une ville artisanale معروفة بكونها واحد المدينة يعني artisanale يعني فيها الصناعة التقليدية معروفة بالصناعة التقليدية. نشوفوا هنا غابة الرباط. غابة est la capitale actuelle du Maroc هي العاصمة الحالية ديال المغرب. cette ville moderne est mondialement connue هاد المدينة الجديدة الحديثة يعني معروفة عالميا pour son mausolée محمد 5 معروفة بالضريح محمد الخامس اي سا طور حسان يعني هاد لا طور حسان وضريح محمد الخامس اللي حداها يعني معروفين عالميا. داكوغ هذا هي لا طور حسان. نشوفوا هنايا واحد لي دوز اكسبليكاسيون شارحين لنا اوكر اللي جات هنايا في لو تكست في الباراغراف ديال مراكش. اوكر قلنا هي دو كولور روج لا فيل اوكر مدينة الحمراء. مونديالمون هي دون لو موند اونتي معروفة في العالم بأسره. j'observe et je découvre. j'observe les photos que vois-tu يعني نلاحظ الصور شنو كنشوفوا في الصور هنايا.
هاد لي زيماج هادو اللي كنشوفو فيهم هادي قلنا سي لا كارت دو ماروك خريطه. هاد لا فوتو هادي كنشوفو فيها اون موسكي واحد المسجد، وهاد لا فوتو هادي كنشوفو فيها لا طور حسان صومعة حسان. داكوغ هادشي اللي كنشوفو في لا فوتو. Je vois la carte du Maroc خريطة المغرب، la photo d'une mosquée واحد الصورة ديال المسجد، et la photo de la tour حسان. هذا عرفناه لا طور حسان، هذيك قلنا لا اون موسكي حيت ما عرفناهاش شنو سميتها وفي اين مدينة كتواجد. selon deuxième question selon toi يعني حسبك انت و à ton avis de quoi va parler le texte علاش يتكلم لنا النص entoure la bonne réponse. نورمالمون هادو كنا نجاوبوا عليهم قبل ما نقراو لو تكست. داكوغ لو تكست est-ce qu'il va raconter une histoire واش غادي يعاودنا واحد الحكايه ولا غادي يعطينا معلومات. donc il va donner des informations غادي يعطينا معلومات sur ces villes ces 4 villes impériales. donc غادي ندورو على la bonne réponse هي هذه. il va donner des informations. je manipule et je réfléchis. coche la phrase vraie. غادي نكوشيو الجملة الصحيحة. Le Maroc est un pays d'Europe du Sud ديال جنوب أوروبا. Le Maroc est un pays d'Afrique du Nord ديال شمال إفريقيا. ولا le Maroc est un pays d'Amérique du Sud ديال جنوب أمريكا. حسب النص ديالنا le Maroc est un pays d'Afrique du Nord. donc غادي نكوشيو هادي هي la bonne réponse ou bien la phrase vraie. question numéro 4. que trouve-t-on dans la médina de Marrakech. شنو كنوجدو في المدينة de Marrakech. on trouve la mosquée Koutoubia et la place Jemaa el-Fna. on trouve la mosquée Koutoubia et la place Jemaa el-Fna فين هادشي dans la médina de Marrakech. شنو كنلقاو في المدينة ديال مراكش. qu'est-ce que la قرويين. شنو هي القرويين. la قرويين هي c'est une mosquée université يعني مسجد وجامعة القرويين. d'accord la قرويين est une mosquée université. هيا la قرويين est une mosquée université. je lis et j'écris recopie le titre du texte. شنو هو le titre du texte هو le Maroc et ses villes impériales. غادي تكتبها هنايا غتكتب le Maroc et ses villes impériales. impériales. d'accord le Maroc et ses villes impériales. le texte est composé de combien de paragraphes. شحال عندنا من paragraphe le texte. عندنا le premier, le deuxième, le troisième et le quatrième. il y a 4 paragraphes. 4 ديال الفقرات. il y a 4 paragraphes. qu'est-ce qui fait de Fès le centre culturel du Maroc. يعني شنو اللي خلى شكون اللي زعما جعل من فاس باش ترجع واحد لو سونتر كولتوريل باش تصبح واحد المركز يعني ثقافي ديال المغرب. هو سي مدرسة اي سا موسكي يونيفرسيتي القرويين يعني المدارس ديالها والمسجد القرويين هو اللي جعل منها واحد المركز ثقافي. recopie les noms des édifices qu'on trouve à Rabat. يعني الاسماء ديال يعني لي مونيمون ولا البنايات اللي كنلقاو في الرباط. عندنا تما في الباراغراف ديالنا كنلقاو في الرباط لو موزولي محمد 5 يعني ضريح محمد الخامس و لا طور حسان. داكوغ غادي نكتبوهم هنايا. لو موزولي يعني ضريح لو موزولي le mausolée Mohamed V et la tour Hassan. صومعة حسان la tour Hassan.
هادو هما لي زيديفيس اللي كنلقاو في الرباط واللي يعني معروفين ومشهورين. Je m'évalue cite les 4 villes impériales du Maroc. يعني أذكر المدن يعني المدن الأربعة الإمبراطورية ديال المغرب. شنو هما؟ قلنا فاس، نكتبوهم هنايا، عندنا فاس، مكناس، غابة et مراكش. 4 villes impériales. مراكش. Quelle est la capitale actuelle du Maroc؟ شنو هي العاصمة الحالية ديال المغرب؟ هادو كل وحدة كانت العاصمة في واحد لا بيريود، يعني في واحد الفترة زمنية، يعني من التاريخ الذي مضى. ولكن دابا شنو هي العاصمة الحالية ديالنا؟ هي غابة. داكوغ، غادي نكتبوها هنايا. الرباط هي العاصمة ديال لا كابيتال اكطويل دو ماروك. العاصمة الحالية ديال المغرب هي الرباط. صافي مي شيغ زيليف، هكا نكونوا سالينا الحصة ديالنا ديال اليوم. الى حصة مقبلة بحول الله.